هذه هي الجلسة اللي عندنا في الكوزينه، هنا فين كناكلو. المهم اليوم غيجي عندنا النجار، غيجيب معاه الطبلة حيت كوموندينا عنده واحد الطبلة كبيرة والكراسه، وغادي نبدلو هاد الجلسة هادي. هاد الجلسة هادي ما غاديش تبقى، غادي تولي الطبلة هكا ودايرين بها الكراسة، ولا ما عرفت يمكن غتكون طبله مستطيله، ما عرفت تنسول. المهم تيجي النجار ونشوفو داكشي غير غادي يكون. ها هي الجلسة الجديدة ديال الكوزينة، la salle à manger ولد عمي. شوف الجلسة كي دايرة، الطبلة ديال الخشب والكراسه ديال الخشب، وهنا كاين الجلد. يا سلام يا سلام، شوف كاين المنظر دابا كي داير. وجا assorti مع الماريو، نفس اللون اللي كاين في الماريو هو اللون اللي كاين في الطبلة والكراسه. غنجربوا الجلسة، غنجربوا الجلسة. يا سلام، كتجلس ودارك مستقيم. صراحة مازال مولفت هاد الجلسة هادي ديال الطبلة، مازال مولفتها. انا مولف كنجلس في السداريه، السداريه مريحه جدا. ودابا كراسة ديال الخشب، يا سلام. عرفت انا فرحان دابا، يلا رجعت من انزكان شريت واحد الحاجة شحال هادي وانا كنت باغي نشريها، والله. انا غادي نوريها لكم. واحد جوج ثلاثة، شوفوا trottinette électrique شاومي. Let's go man. سلام يا غندير لكم l'unboxing ديال ال trottinette électrique اللي شرا ستايم لاي. غندير لكم l'unboxing ديال ال trottinette ديالي. برا على برا، يلا بسم الله. ها هي ال trottinette جمعتها هكا، كتكون بحال ما هكا. بلاتي نشعلها باش نقول لكم. هنا فيها ال mode، هذا mode sport، كتمشى 25 كيلومتر في الساعة. هنا كتبان شحال ديال السرعة كتمشى في الساعة. وهنا الشراطي فيها 5 الشراطي ديال ال batterie. استعملتها جربتها، عطية الله الا ناضيه. درت واحد الدورة على اكادير كاملة، اكادير كاملة واش درتها بهاد ال trottinette هادي. درت واحد الدورة كبيرة، دوره شرفيه، طاق. وال batterie قداتني الصراحة. ال batterie ديالها كتبقى 25 كيلومتر، كتبقى 25 كيلومتر. وكاين هاد الكاسكيطه هادي فيها البلاصة فاش كتلصق الكاميرا، ها هي الكاميرا GoPro ملصقه مع الكاسكيطه. هاد الكاسكيطه هادي غنلبسها باش نصور لكم التسكيلات اللي غندير. عجي داكشي زوين الصراحة. والصباح بخير سلايم لاي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحة لاباس، كلشي بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع سلايم لاي الملياردير المغربي. هذا المهم نهار جديد، جيت باش نبارطاجي معكم شنو كندير باش نربح الفلوس. درت واحد العملية ناجحة وجيت نبارطاجيها مع الناس ديال اليوتيوب. كنت جالس ما بيا ما عليا وانا نقول مع راسي علاش ما نشريش شي produit ونعاود فيه البيع. انا خاصني نتعلم التجارة، حيت التجارة هي باش غندير الفلوس. انا غنولي ملياردير، يعني خاصني نتعلم من جميع الطرق باش اللي كتربح منهم الفلوس، والطرق الصحيحة، ماشي الطرق اللي فيهم النصب والتخربيق، والطرق الصحيحة. والتجارة لطالما كانت طريقه جيدة لربح المال. الا جيتي تشوف فين خدامين الناس اش كيديروا؟ التجارة، كيكون عنده المحل كيشري السلعة وكيعاود فيها البيع. الشركات كتصنع السلعة وكتبيعها بالجملة، ودوك اللي كيبيعوا بال détail كيشريو السلعة بالجملة وكيبيعوها بال détail. يعني التجارة تجارة، كتشري وكتبيع، كتاخذ وكتعطي، تجارة. وقلت حتى انا ندير تجارة، تجارة ديال بصح، ولكن محسوبة على التجارة الالكترونية. هادشي اللي دابا محسوب على التجارة الالكترونية، حيت كنبيع للناس في الانترنت. اشنو درت؟ كنت كندور في جوجل، كنكتب شراء السلعة بالجملة، ملابس، حيت كنت بغيت نبيع الملابس. كتبت شراء السلعة بالجملة، وخرج واحد groupe تيليجرام سميتو اجي تشري بالجملة. دخلت ليه لقيتو كيدير الاشهار بزاف ديال les groupes تيليجرام، بقيت كنخليهم واحد بواحد بواحد بواحد، طاحت في واحد التيليجرام كيبيع داكشي ديال les ensembles sportifs. وين تبان عندي واحد بانت لي تما واحد اللبسه بثمن زوين، صافي شريتها عنده، ما فكرتش. من بعد من سولت لقيت بانه غلى عليا، يعني كون مشيت شريت مثلا في انزكان ولا في الدار البيضاء غنشري بثمن ارخص. المهم ما عليناش، هذه اول مرة ديما خاصك تطيح في الغلط، حيت من الغلط كتستافد، من الغلط كتعلم. اللي مشكلة هي الا خفتي دير شي حاجة باش ما تغلطش، كتخاف ما تغلطش، ما كدير والو حيت خفتي لا تغلط، غتبقى ديما ما كدير والو. ضروري خاصك تغلط، خاصك تصالح مع الاغلاط وداكشي هما اللي غيعاونوك باش تطور وتزيد لقدام. شوف غير ملي كنا صغار كنا كنتعلموا المشي، كتمشى جوج خطوات وكطيح، كتعاود تنوض، كتمشى جوج خطوات كطيح وكتعاود تنوض. يعني خاصك ضروري تغلط الا باغي تتعلم. المهم شريت واحد السلسلة ها هي هنا، شريتها، شريت واحد quantité، ومن شريتها مرضت، شداتني السخانه والرواح حيت كان البرد، مرضت بالرواح. وعرفتي راه من مرضت بالرواح وظلمت عليا الدنيا، مشات الطاقة الايجابية، مشى كلشي صافي، مرضت. كنقول مع راسي ناري هاد السلعة اللي شريت. بغيتي نوري لكم الميكا فاش كانت السلعة. ها هي الميكا، هي الميكا هادي هي فاش كانت السلعة. قلت مع راسي ناري شريت السلعة، ضيعت فيها فلوسي، ضيعت فيها فلوسي. بلاتي نقلت ال portable. قلت مع راسي ناري شي السلعة ضيعت فيها فلوسي، فلوسي مشاو. واش الناس غيشريو عندي هاد الشيء؟ واش الناس بصح غيشريو عندي هاد الشيء؟ كي غندير نبيع هاد الشيء؟ صافي قلت مع راسي هاد السلعة ديال تبقى ديما عندي في الدار، ما غاديش تباع، حيت كنت مريض. ملي كتكون مريض كتكون فيك طاقة سلبية، حيت المرض طاقة سلبية. المهم الطاقة الايجابية مشات، التفاؤل مشى، كلشي داكشي اللي كان فيا مشى، وليت سلبي. كنقول مع راسي ناري هاد السلعة الا تبقى ديما عندي في الصاله غنبقى واحد فيها، شكون اللي غيشري عندي؟ انا ما كنعرفش ندير الاشهار، وحال لي حاله. المهم ولكن غير بريت هي ترجع الطاقة الايجابية حبيبي، وطاحوا على الافكار ديال الاشهار، اش غنقول، اش غندير، طان طان، كيفاش غنبيع، كيفاش غنبيع، كلشي طان طان طان، وفرح ونشط وكلشي داز بخير على خير، الحمد لله والشكر لله، كلشي داز بخير على خير. من بريت من المرضى ورجعت لي الطاقة الايجابية، كلشي داز بخير على خير. المهم شريت السلعة، صوبت لها فيديو اشهار ولحتو في الانستغرام والتيك توك، حيت الانستغرام والتيك توك ما فاش كيتفرجوا فيا بزاف ديال الناس، يعني تما فاش خاصني نبيع. يوتيوب ما عرفتوش واش الناس كيشريو في يوتيوب ولا لا، غنجرب اليوم، غنجرب، غنقول لكم على كي غندير باش نجرب. لحت اشهار، صوبت الفيديو، لحتو في انستغرام ولحتو في تيك توك، السلعة كانت تباعت، كلشي مشى، l'ensemble تباع. جاوني les commandes طان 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 طان، كت confirmer مع واحد البنت خدامه معايا، كت confirmer الو واش انت كومونديتي l'ensemble سلايم لاي، واش بغيتي؟ كيقول لي هي بغيتو، صافي صيفطوا ليا، صيفطوا لي كاع les commandes كونفيرماو، و les commandes كونو صيفطهم. واليوم شديت الفلوس من عند الشركة ديال livraison اللي هي اميكس، وكلشي داز بخير وعلى خير. اجيو تشوفوا السلعة، باش السلعة اللي كانت هنا ها هي الميكا خاوية، شوفوا طان، ما بقى والو، ما بقى والو، حتى حاجة ما بقات، كلشي تباع، كلشي تباع. ولكن اش درت باش حيت حتى يوتيوب بغيت نلوح فيه الاشهار باش الناس ديال اليوتيوب يشريو عندي، ولكن ما عرفتش واش الناس ديال اليوتيوب غيشريو ولا لا. المهم اش غندير دابا؟ شديت واحد 6 ديال البياسات من السلعة اللي شريت، السلعة اللي كنبيع، شديت واحد 6 ديال البياسات وخليتهم à part. قلت هادي 6 ديال البياسات غادي نبيعهم للناس ديال اليوتيوب باش نشوف واش الناس ديال اليوتيوب واش كيشريو ولا غير كيتفرجوا. by the way واخا ما تكونوش كتشريو انا راه راضي عليكم، غير حيتاش واقفين معايا كتفرجوا فيا، كديروا لي j'aime، كتكومونتيو فيا، كتكومونتيو ليا، يعني شكرا لكم بزاف. واخا ما تشوفوش عندي كلشي بخير وعلى خير، غير بغيت نجرب داكشي علاش بغيت نهز ال portable. خليت 6 البياسات à part، 1 2 3 4 5 6، هاد 6 البياسات قلت مع راسي غادي نبيعهم في اليوتيوب. دابا غنوريكم اش كنبيع، حيت كاين اللي ما تفرجش فيا في انستغرام وتيك توك. دابا غنقول لكم اش كنبيع، ها شنو كنبيع. تسنى، كنبيع l'ensemble ديال نايك، ها هي القبيه، شفتوها القبيه ديال نايك والسروال ديال نايك. هاد l'ensemble هذا high copie، ولكن علاش الناس بديت تفهموا علاش الناس شراو عندي بالزربه بعت كلشي؟ حيت جبت لهم واحد الثمن ما كاينش بحالو. تخيل معايا القبيه درتها ب 60 درهم والسروال ب 60 درهم، بجوجهم 120 درهم، ونسيتكم توصيل بالمجان، ما كتخلص والو في ال livraison. حيت اللي كتشري شي حاجة من شي site ولا شي حاجة كيحسبوا عليك 40 درهم ديال livraison ولا 45 درهم. انا livraison فابور، يعني غتخلصها 120 درهم وغيوصلك القبيه ديال نايك والسروال ديال نايك. داكشي علاش الناس شراو عندي دغيا وكلشي تباع، حيت درت الثمن زوين. حيت كاين جوج انواع ديال التجارة، كاين تبيع الثمن طالع الربح ديالك طالع، ولكن كتبيع quantité صغيرة. وكاين الربح ديالك ناقص، الربح كتربح شوية ولكن كتبيع بزاف. انا درت l'option الثانية اللي الربح ديالي قليل ولكن كنبيع بزاف، يعني الا ضربتي داك الربح القليل في بزاف راه يعطيك بزاف ديال الفلوس. الحمد لله والشكر لله. المهم قبيه والسروال، اللي بغى يشري يدخل slimelife.com. المهم هذا هو l'ensemble ب 120 درهم، ما عرفتش كيبان مزيان. ها هو قبيه والسروال. عندي ستة البياسات بغيت نبيعهم للناس ديال اليوتيوب باش الناس ديال اليوتيوب ما يحسوش براسكم بانه نسيتهم ولا شي حاجه. راني ديما كنفكر فيكم. قبيه، سروال ديال نايك، 120 درهم، توصيل بالمجان. واش نقدر ندير شي حاجة اكثر من هكا؟ ما نقدرش، صافي هذا هو la fin، la fin de la fin. ما كايناش شي حاجة اكثر من هكا. راه غير السروال بوحدو كيدير 150 درهم، القبيه بوحدها كدير 250 درهم، 350 درهم، انا بجوجهم 120 درهم. مصنوعين من القطن في الداخل، يعني غير كتلبسهم كتسخن ديال هاد البرد. جبت السلعة ديال هاد البرد، حيت كل وقيته كتبغي السلعة ديالها. انا جبت السلعة ديال البرد، غتلبسها غتسخن في داركم ولا غتخرج بها باغي تسخر ولا خرج بها كاع على برا. انا ما كنلبسش الصراحة هاد اللباس، ولكن انا كنشوف الناس كيلبسوا survêtement عادي كيخرجوا به برا وداكشي les ensembles. انا الصراحة ال style ديالي ماشي هو les ensembles، ما عنديش مع النايك ولا اديداس وداكشي كلشي. كنلبس انا حوايج عاديين كلاسيكي. انا في اللباس ديالي كنلبس قميجه، سروال، سمطه، تيشيرت، سروال، اللبس ديالي عادي. المهم ها هما ستة ديال البياسات، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. للناس ديال اليوتيوب slimelife.com، slimelife.com، هذا هو ال site اللي غنبدا نبيع فيه اي حاجه. المهم التجربة ديالي دازت مزيان، يا سلام، تجارة الكترونية زوينه، خصوصا الا ما كنتيش كتخلصي شهر. علاش انا درت 120 درهم؟ حيت ما كنخلصش ال ads. دوك الفلوس اللي غادي نخلص في ال ads ونزيد عليكم في الثمن، ما كنخلصش انا ال ads. اللي شهر كيتقام عليا فابور. علاش؟ حيت الناس متبعيني في انستغرام وتيك توك وفي يوتيوب، ما كنخلصش الاشهار. داكشي اللي درت لكم ثمن مناسب، كنربح شوية ولكن كنبيع بزاف. المهم وهاد التجارة خاصني نكثر منها، فهمتي؟ خاصني غادي نقلب على شي produit نجيبو نشري وما نخافش. التجارة كتبغي الزعامه، كتبغي تشري quantité وما تخافش، ما تقولش راه ما غاديش تباع، راه غتباع. الا كنتي تايق في راسك وعندك طاقة ايجابية وتايق في الله راه غتباع، كلشي غيتباع. يلا ما تنساوش، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش بقاو ديما ايجابيين، بقاو من مرة مشات لي طاقة ايجابية. والله الا قلت هاد السلعة هادي ما غاديش تباع، حيت ولات فيها طاقة سلبيه، ولات فيها تشاؤم، ما كنحسش بتفاؤل، ما عنديش تفاؤل. كتبان لي الظلمه، الدنيا ظلام، الدنيا مظلمه، كلشي مظلم. ولكن غير بريد كترجع الطاقة ايجابية. والله الا الطاقة ايجابية ضروري تكون عندك في الحياة ديالك، حيت هي اللي كتعاونك باش تزيد لقدام، كتعاونك باش تنجح، كتعاونك باش تحقق الاهداف ديالك، كتعاونك باش دير l'action. الطاقة الايجابيه، ما كرهتش نصنع شي produit اللي كيعطي الطاقة الايجابية وحق الله ونبيع لكم. ما سخيتش بيكم، كنقول دابا غنحبس، دابا غنحبس، ما كنحبسش وكنكمل الهضره. المهم الفيديو خاصو يسالى، ما بغيتوش يكون طويل بزاف. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش بقاو ديما ايجابيين، بقاو ديما فرحانين، وبقاو ديما تايقين في راسكم. واللي عنده شي هدف يبقى متمسك به، ما تلقوش، ما تعادقش، ما تفاكش، ما تزاقلش معاه، بقى لاصق فيه حتى تحققو. حتى الا ما درتيش اكسيون بقى غير فكر فيه، حيت الا كتفكر فيه الكون كتجبد داك الهدف اللي كيتجبد ليك. الا بقيتي كتفكر فيه وكتخيلو وكتخيل بانك حققتيه وكتخيل بانه بديتي كتبدا كدير الفعل وكدير اكسيون، راه بحال درتي الفعل، حيت الخيال راه فعل حتى هو. الا كتخيل راسك غتبدا في داكشي اللي بغيتي دير راه بحال درتيه. اليوم تخيل، غدا تخيل، بعدو تخيل، ولكن غيجي واحد النهار غتبدا في l'action بلا ما تحس. وهادشي اللي كاين. يلا تهلاو في راسكم وبسلامه عليكم. Let's go.